واش لي باسيوني معاكم ايرفر كان فيديو جديد وفي تجربه جديده. الوغ لي باسيوني جينا الاكادير غادي نديروا فيها 3 الفيديوهات. غادي نمشيو نشوفوا لي دوفان وغادي نمشيو نشوفوا كروكوديل وغادي نوكلوا الكلاب ديال مدينه اكادير لي باسيوني. الوغ ما عليكم غير تشجعوني وتوركوا على ابوني، واللي مازال ما ابوناش يورك على ابوني وخلي لي في لي كومونتير من اين مدينه كتبعوني وبلبلوها لي في لي لايك لي باسيوني باش تشجعونا باش نبقاو نحطوا الفيديوهات بزاف. ايرفر كان كيبغيكم بزاف، كنبغيكم لي باسيوني بزاف، وديما كنقول لكم واش لي باسيوني. الوغ الفيديو ديال اليوم غادي نمشيو نشوفوا لي دوفان وغنمشيو نشوفوا كلب البحر وغادي نشوفوا الناس كيفاش كيعيشوا مع لي دوفان. فيديو لي باسيوني واعر، فيديو تاريخي. ولكن المشكل اللي طرا لي في هذا الفيديو اللي غادي ندير هو قالوا لي كتكون الموسيقى تما، بيسكو كتكون الموسيقى تما اذا خصني ندير الموسيقى ديالي انا باش ما يضربناش الكوبي رايت لي باسيوني، وغادي ندير لكم الصوت ديالي وغادي نشرح لكم كل شيء تما. كملوا الفيديو حتى الاخر لي باسيوني وقولوا لي كي جاكم لي باسيوني، واش ما كرهتوش ديروا بحال هاد التجربه. الوغ لي باسيوني كيف ما كتشوفوا هادو اوقات واسعار العروض غير بخير سبيكتار هما بحال هكا كيكونوا. الا كنتو جوج ديال لي زادولت ان بوتي اونفون 370 درهم، كنتو دو بوتي 470 درهم، هانتوما كتشوفوا بحال هكا. لي زيتيديون راه غير 150 درهم. هادوما التوقيت من 2 حتى ل 4 كيكون مسدود لي باسيوني. خميس والجمعه مع الخمسه وربع، والسبت والحد كيكون مع 11 وربع، والسته الله جميع المعلومات ديال الباسيوني هما هادو. دابا غادي نتسناو باش ناخذوا التيكي باش ندخلوا ان شاء الله. او كيف ما كتشوفوا لي باسيوني ها فين كيلعبوا لي دوفان، هنا فين كيكون كاع داكشي اللي كيديروه يعني. الوغ هنايا ها هما لي دوفان جالسين كيلعبوا. الوغ كيف ما كتشوفوا دابا لي باسيوني كلب البحر هو اللي غيدخل دابا، هو اللي غادي يبدا في الاول. وهذاك المونيتور ديالو هذاك الدريسور ديالو هذه سي اون فيميل كلبه البحر. هذه شي شهرين ما كانتش خرجت لحقاش كانوا فيها لي شالور، وقالوا لي باسكو فاش كتكون فيها لا شالور صعيب تخرج. نشوفوا نتفرجوا دابا، شوفوا كيفاش الدريساج ديالها هي دابا كتصفق، ولكن الدريساج ديالها واعر. ومن بعد كلب البحر غيجيو لي دوفان اللي غيبانوا مع واحد السيده اللي هي روسيه مدريسياهم مزيان. غتفرجوا غتشوفوا شي حوايج كيديروهم لي دوفان راه ما يمكنش. ماشي في هذا الجزء الثاني هو اللي غادي يكون فيه. دابا هذا الجزء الاول غنديروا فيه غير كلبات البحر، والجزء الثاني هو اللي غادي نديروا فيه لي دوفان على باسيوني. لحقاش يلاه كان مونطي في الجزء الثاني، راه باش تحيد الصوت وتحيد الموسيقى وتقاد كيكون صعيب. الوغ على باسيوني دابا شنو غادي يبان لينا؟ دابا كتبان لينا كلبه البحر هي والدريسور ديالها غتجي عندنا لي كرادان باش تعطينا السلام، باش تجي عندنا وتقول لنا السلام. شوفوا معايا كيفاش مدريسيه وتبارك الله، كيفاش الحجم ديالها راه ميمكنش توقعوا وتخيلوا الحجم ديالها شحال كبير. ها هي باش تشوفوها كتمشي فوق الماء. ها هي شوف تبارك الله عينيها كدا كداش، شوفوا عينيها كدا كداش. ها هي غتمشي حدانا وغتمشي تطلع للجهه الاخرى وغادي تعطينا السلام وغتغوت واحد الصوت غادي تطلقوا بودنيه. غنحاول باش نطلقوا لكم وتسمعوا الصوت ديالها كيفاش داير. واعر داكشي خيالي، خصكم تشوفوا بحال هكا تبارك الله. شوفوا كدا كداش لي باسيون. فين ما كدير شي حركه كيعطيها السرديل، كيعطيها حوته باش كتفرح، باش الدريساج كيمشي مزيان. ها هو غيعطيها وغيجيبها الجهه اخرى عاوتاني وغتعطيكم الوغ لي باسيوني كيف ما لاحظتوا فين ما كدير شي حاجه كيعطيها لا ريكومبونس ديالها، كيعطيها حوته. دابا كيف ما لاحظتوا راه شد التوازن بواحد الكره كبيره. شو سبحان الله كيفاش شدت التوازن بها. اون سول فوا كتسالي اللعبه دي كتدير
كيعطيها لا ريكومبونس، كيعطيها السردير ولا ميرنا ولا لانشوبه. غيجبد لها عاوتاني كره صغر منها وغيلعب وياها بها، ويقدر يبدا يلعب معاها حتى الفولي. غتشوفوه من بعد. شوفوا تبارك الله التوازن كيفاش شداتو. كيف ما كتشوفوا لي باسيوني هو كيلعب مع الفولي كيفاش ولات كتلعب الفولي حتى هي. الوغ لي باسيوني دابا غادي يجبد هاد لي سيركل وغيدي يلوحهم حتى يدخلوا ليها في لو كور ديالها في راسها بحال هكا كيف ما كتشوفوا. غيلوحهم كاملين وغيدخلوا ليها في راسها، ومن بعد غيلوح الاخر حدا راسها وغادي تهزها. شوفوا معايا كيفاش غيضرب. 4, 5 et oh. Est-ce que vous avez compté? Oui, bien sûr. 6. الوغ لي باسيوني دابا كيف ما كتشوفوا باش يجبد هاد لي سيركل من لو كور ديالها ضروري خصو يدير داك العصا، لحقاش كيبقى ديما كلب البحر اخطر كلب والعضه ديالو صعيبه. داكشي علاش ديما كيدير ديك العصا. دابا غادي ندوزو للعبه واحده اخرى اللي غادي يخدمها معاها، هي غير بدا تشطح وغادا تبدا الدور. شوفوا مزيان كيفاش غادا دير. On va la musique.